كيبدا الفيلم مع هاد الكلب اللي سميتو رونت هو كيفيق صاحبو كان باش ينوض ويقاد حالو منه يوجد ليه ما ياكل، وبعدها غادي ياخذ بيكاتشو باش يمشي للمدرسه، وتما غادي يبقى حاطي شي بنات عداد اللي تيجيو طبقه وخسروا عليه الجو، وغيشوفهم كيتعاطاو لداكشي اللي ماشي تلهيه ويعقلوا عليهم مزيان حيت هما صحاب البلا. المهم صافي غادي يوصل للمدرسه، وتما غيضرب على واحد خونا اللي سميتو هانك كيبيع العشوب للطلبه، ولكن حيت هو ماشي شغلو في داكشي غيكمل طريقه. وفاش غيدخل المدرسه غيكونوا شي طلاب منسقين درهم في الارض، وملي هبط ياخذها غيبقاو يضحكوا ويتنمروا عليه لدرجه ضربوه كاع وطيحوا الارض حيت هو غيكون ضعيف وما قادش يدافع على راسو. وملي غادي يدخلوا الامتحان غيلاحظ كال بلي هانك كينقل منه، وهو يدور وغطى الورقه باش ما يخليهش ينقل. تما غيتعصب هانك وضربوا لودنيه. بعدها غادي يدور عند واحد صاحبه وقال لي سير لعند الاستاذ ولا هي شويه، وفعلا مشى لعند الاستاذ وبدا كيدوي معاه. فتما هانك غيجر لعندو كال وقال لي بقى هكا وما يتحرك، وهما يبداو بجوج ينقلوا منه. فغنشوفوا الاستاذ عاقبهم كينقل وعيط على كال وقال ليه اجي لهنا، وهو يسولو واش انت دابا كتخليهم ينقلوا منك؟ الا ما جاوبتينيش راه غادي نسقط هاد الماده. ولكن هو ما بغاش يجبد لهم المشاكل وقال ليه لا الاستاذ ما عطيتهم والو. وفي الحصه الثانيه غنشوفوا داير راسو بغى يجبد الكتاب غير باش البنت اللي غيكون كيرسم، وغتكون هذه هي البنت سميتها كابرال. هو معجب بها من شحال هذه ولكن ما كيزعمش يعترف ليها، والسبب اش مازال غنعرفوا السبب. بعدها غادي يمشي يجلس مع صاحبه المفضل واللي سميتو بورغي، وبدا كيوريه ديك الرسمه اللي رسم وسولو كي جات. فرد عليه دابا الرسمه واعره ولكن واش عارف بلي ديك البنت راه صاحبه فيك، وغنعرفوا بلي هاد فيك هو رئيس ديال طبقه المتنمرين، وحتى واحد ما كيزعم يدوي لا معاه لا مع حبيتو كابرال. ولكن قال غيكون عنده امال وقال لصاحبه مالي انا ماشي راجل على شنو ناقصني. المهم بعدها غنشوفوا هز رسمه وكيتسنى كابرال تخرج، وملي جات غيعرض عليها باش تمشي معاه الحفله اللي غدير المدرسه، ولكن هي غادي تحرج وقالت ليه اسمح لي ولكن شون مازال كيمشي لديك الحفلات. وفاش كانت غادا غيختي لها ديك الرسمه في شكاره بلا ما تعيط، وباش تمشي ياخذ بيكالو باش يرجع للدار غادي يبان فيكي وخدا ليه البيكالا، وجاو صحابو حتى هما ودوروه وداروا هادشي كامل حيت الاستاذ غادي منعهم يلعبوا مع الفريق ديال المدرسه حيت كانوا كينغلوا. ودابا باش انهم ينتقموا خداو ليه البيكالا وقالوا ليه الا بغيتيها فتبعها، فبغى تابعهم حتى وصلوا لتيران. هو يدوي مع فيكي وامرو يمشي لعند الاستاذ ويفهموا بلي هاد صحابو راه ما كانوش كينغلوا، وهو يرد عليه نتوما منين كتفهموا منين راه انا اصلا ما قلت ليه والو. فملي شافوه كيعارضهم وما بغاش يمشي غير يهزوه وخشوا في البركاسه ولاحوه من دروج. ومن بعد ما داز الوقت غنشوفوه راكب بيكالتو كان مسخسخ من الدق الكلا، وملي غيوصل الخدمه غيلقى الباترون كيتسناه وعطاه انذار اخر الا مشى حتى تعطل مره اخرى فراه غادي يجريو عليه. ومن بعد غادي نشوفوه راجع للدار وكان كلب رونت كيتسناه قدام الباب، وملي دخلوا لداخل غادي يجيب ليه الكلب الكره باش يخرجوا يلعبوا بها بجوج. وفعلا غادي يخرجوا لبرا وبدا كيلوح ليه الكره وكيمشي هو يجيبها، ومن موراها كال كيرجع لبيتو باش يراجع الدروس ديالو. واحد شويه غيسمع صوت امه وهي راجعه من الخدمه، والغريب في الامر انها ما دواتش معاه دخلتنيش لبيتها. وهنا غنعرفوا بلي كال مسكين عايش حياه اللي صعيبه واللي ما فيهاش الحب والحنان. ولا قلت ليه ملي غادي يجي للمدرسه غادي تعيط ليه المديره وقالت ليه بلي هاد السيد شافك البارح تيران وكان فيكي وصحابو كيضربوك واش هادشي بصح. وقبل ما يدوي غيدخل فيكي وكان معاه المدرب ديال الفريق، وفيكي عطى المديره ديك الرسمه اللي كان خشاها كال في الشاره ديال حبيب كابرال، وقال المديره بلي هاد خونا ما كيحشمش ديما كيتقرب من حبيبتي واخا هي ما باغاش. وملي سولاتو المديره على هادشي واش بصح رد عليها بلي راه ما وقع والو في تيران، ونقز المدرب وقال لها صافي ما غادي نديرو حتى شي شكايه، وبهكا غادي يكون سد الموضوع واخا تظلم فيه كال. ودابا كال ولات حياته مظلمه كثار من الاول، ومن مورا هادشي اللي وقع بدا كال كيبعد على البلايص اللي تيكون فيهم فيك وصحابو، وفي وقت الاستراحه كيمشي يدوزها غير في الحمام. وفاش غيسالي الحصه وغيكون خارج غتجي لعندو هاد البنت اللي سميتها سبيسلي بدات كدوي معاه، وكاين باين على سبيسلي بلي معجبه به بزاف، وهي تعرض عليه باش يرقص معاه في الحفله اللي غتكون في المدرسه. ولكن السلقوط غيضيع الفرصه وقال لها اسمحي لي ما كنمشيش للحفلات وهو يخليهم يمشي بحالو. وبعدها غيجي للخدمه وبدا كيخدم كيف العاده حيت هو ما بغاش يطلب من والديه الفلوس بغى يعول على راسو. وفاش غيسالي خدمته كان راجع للدار غيضرب على سيسلي اللي جالسه غير بوحدها، فغيجي لعندها وجلسوا بداو كيدويو وهي غادي تجبد الكار وبدات كتكمي، وحتى هو غادي ياخذو باش يجرب واكيد هادشي راه ما مزيانش. المهم غادي يرد دفع معاه في البيكالا باش يوصلها للدار، ولكن في لحظه وحده غادي تكربعوا بجوج وطاحوا منها، وباش عجبوني واخا هادشي اللي طرا ليهم مازال كيضحكوا. المهم غادي يوصلها للدار، ولكن فاش غيوصل للدار غيلقى الكوزينه مرونه والمعن كيتسناوه. ولا غد ليه فاش غيجي للمدرسه غيسمع بصوت المدرب كيدوي مع داك الاستاذ على ود الطلبه اللي كانوا كينقلوا، وقدر انه يقنعوه باش يسمح لهم ينضموا للمباراه. فقال ما غاديش يتسوق ومشى نيشان الحصه ديالو، فغتجي لعندو كابريل واعتذرت منه على داكشي اللي دار فيه فيك، وزادت قالت ليه راه ديك الرسمه اللي عطيتيني راه كانت زوينه، ولكن هو غيكون مقلق وما بغاش يرد عليها. فغتقول ليه بلي فيك داير حفله في دارو، فطلباتو باش يحضر لعل وعسى تفن النفوس ويوليو صحاب، وكانت مصره عليه بزاف باش يحضر. وبعدها غادي يتلاقى مع صاحبو بوركي وعاود ليه البلان، فصاحبو غادي يتفاجئ ملي عرف بلي كابرلي هي نفسها اللي طلباتو باش يجي للحفله، وغتبان لينا سيسلي كانت جالسه حداهم وسمعت بلي فيكي داير حفله عنده في الدار. المهم غادي يمشي كال مع صاحبو بداو كيتعلموا يتيروا بالقرطاس، وتما غيبدا صاحبو يقنع فيه باش انه يمشي لديك الحفله وما يضيعش الفرصه. وكان في ديك اللحظه غيبغي يدير بكلام صاحبو وقرر انه صافي غيمشي لديك الحفله. وفي الليل غادي نشوفوهم وصلوا للدار ديال فيكي اللي فيها الحفله، وفاش دخلوا ليها غيلقاو الطلبه كلهم مجموعين وكيحتفلوا، وكال شاف كابريل ومشى طالع لعندها الفوق باش يدوي معاها، ولكن هي ملي خرجت ما غاديش تعبروا، ودخلت لعند طبقه اللي غيكونوا مجموعين وكيشموا في العشوب. وفي التحت غنشوفوا سيسي عاد وصلت للحفله، وملي كانت كتقلب على كال غادي توقف عليها كابريل وبقات كتنمر ليها على داك اللباس اللي لابسه،
وهو يجي كال وخرج مع سيسلي لبرا ديال الدار باش يدويو، وبقى كيعاود ليها على راسو بلي من نهار متبوه هو عايش حياه اللي صعيبه. وبعدها غادي يعطيها الجاكيت وقلبوها ضحك. وملي كانوا داخلين غادي يبان فيكي وصحابو بداو كيتنمروا على كال هو وسيسلي، وملي بغا كال يدافع على سيسلي غادي يسقوا ضاربينو وهزوه وحطوه في الكوفر ديال الطوموبيل وسدوا عليه. فداروا لعند سيسلي وكان بغا فيكي يتعدى عليها، وهي تبدا سيسلي تبكي وكال بقى كيخبط في الطوموبيل وقال لهم باش يبعدوا منها. ثانيا غنشوفوا كابرال جايه كتجري حيت سمعات سيسلي كتغوت وهي تدفع فيكي في الارض. وبعدها غادي يخرج كال من الطوموبيل وسيسلي مشات من تما وهي كتبكي، وبدا كال كيسبهم وقال لهم غادي تندموا على هادشي اللي درتو. ولا غد ليه غنشوفوا